السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحكاية في ال 72 ساعة اللي فاتوا كبرت قوي، وعشان تحاول تفهم لازم ترجع خطوتين لورا. الفيديو بتاع سواق التوك توك عمل ردود أفعال رهيبة، كلام الراجل حرك الناس، مس مشاعرهم، فكان لازم التعامل معاه بسرعة وإلا الحكاية هتفلت مننا. فبدء ذي بدء قررنا إن احنا نشوه صورة الراجل، فبدأنا نتكلم عن اللي بيكسب 150 جنيه في اليوم أكتر من وكيل الوزارة، مع إنه لو وكيل الوزارة دخله 4500 جنيه في الشهر بس، ولا الراجل ده بيكسب 150 جنيه في اليوم، لأنه بيدفع إتاوة لبلطج المنطقة والأمنة والعساكر اللي بيوردوا حصة منتظمة للضباط. ووصلت حكاية التشويه إلى إن موت الراجل نعمة، وإن كتر خير مصر اللي قوت اللي زيه وبتأكله وبتشربه وبتعلم ولاده. بلاش كل ده، كله ببلاش ويوجع دماغنا في النهاية عشان شوية رز وسكر، مع ان برضو مفيش حاجة من دي حقيقية، لكنها برضو نفس النغمة اللي عزف عليها السيسي. عايزين استقلال قرار حقيقي. الدول اللي بتبقى مستقلة في قرارها بتعاني كتير قوي. فممكن تقول طب احنا ما اتفقناش على كده. ممكن صحيح تقولي لي كده، يعني احنا اتفقنا انك انت تتولى الامر بس ما نعنيش معاك. كل ده ما كانش مع الراجل اللي فضل صوته يرن في ودان الناس. فانتقلنا للحكاية التانية، انه اخواني كان عضو بحزب الحرية والعدالة، وحماه مدير مدرسة تحت الحراسة لانها اخوانية زي ما قالت صفحة الشرطة المصرية. ما كانش ده مع الناس. الحياة حذفت الفيديو، برضو ما كانش مع الناس. الليسي حذف الفيديو. عمرو الليسي لقيناها. عمرو اصلا اخواني وعميل وخلية نايمة، وكان مستشار لمرسي. ده اخطر موضوع هيواجه مصر، ان انا اشوف واحد مصري معتبراه مصري وبيتامنوا على ارضها وشاشتها، فيجيب واحد يتامر معاه ويحفظه. انا بطالب بلاغ للنائب العام دلوقتي بحاله هذا البرنامج بكل اللي فيه، بالاخ اللي طلع وانا كان خريج توك توك، الاخ اللي حافظ ده لازم يبين لي. انا بقول لحضرتك انا عارف ان الدكتور عمرو اللي كان بيشتغل، اخد بال حضرتك، مع في عصر وكان معاهم في الحريه والعداله، وكان معاهم مع مرسي، وكان يعني معروف، لكن ما اديش هدي البلد بالشكل ده. لو 2000 توك توك وتاكسي تابعين لجماعه الاخوان، وبالمناسبه 2000 توك توك دول ممكن يبقوا في موقف في المطريه، يعني ما حدش يقول ده رقم كبير قوي، لا ده انت في مدينه السلام ممكن تلاقي 5000 توك توك شغالين هناك. لو ركبت مع سواق توك توك اخواني في اسوان وركبت مع سواق توك توك اخواني في اسكندريه هتلاقي الكلام واحد، نفس السيستم، ومتدربين، وتقول ايه وتبدا وبعدين يبدا لك بنغمه ايه بقى. كل ده ما كلش، لسه الناس بتتكلم، لسه الناس بترغي. فجت حادثة اغتيال جنود نفسينا الله يرحمهم ويخزي من تسبب في قتلهم، اللهم تقبلهم هم وكل من مات في هذه البلاد شهداء. المهم يلا ندوس كلنا في الموضوع ده عشان المؤامرة والدم والإرهاب اللي بتواجهه مصر، مع ان ده مش جديد وبيحصل كل يومين ثلاثة بالعدد. شوف حضرتك دي شوية الحوادث الإرهابية اللي حصلت بس في يناير، بص حضرتك دي بس شوية الحوادث الإرهابية اللي حصلت في فبراير، شوف سيادتك اللي جايين دول شوية الحوادث الإرهابية اللي حصلوا في مارس وإبريل وسبتمبر ونوفمبر، في كل وقت. لكن مش مهم نتاجر بدم الغلابة، مش مهم. المهم نعمل هاشتاج انا خريج مدرعة عشان يقف قدام هاشتاج انا خريج توك توك. خد بالك ان محدش من اساسه وسط الهري ده ناقش محتوى اللي الراجل قاله. الواد ده اتكلم صح ولا غلط؟ ده ملخص حالنا ولا لا؟ في كلمة واحدة فيها تجني على النظام المجرم ده ولا لا؟ برضو مش مهم. المهم ان مصر بتتعرض لمؤامرة لتركيعها، مع ان مصر الخامس على العالم كأكثر الدول المتلقية للاستثمارات حسب كلامهم، والخبرين من اليوم السابع. مش مهم، المهم ان مصر عايزين يركعوها. شرح كندني وخسيس، كل ده منفعش. يلا انزل بصورة الناس اللي ماتوا، بصور الجنود اللي ماتوا في سابقة حيوانية لم يسبقنا ليها أي جيش من الجيوش. ليه يا عم كده؟ هو أنت مش كده بتهد الروح المعنوية للجنود؟ مش بتعذب أهاليهم؟ مش بتموتهم بدل المرة 1000 مرة؟ في جيش ينصر صور ولاده اللي اتقطعوا؟ مش مهم، المهم كده غطينا على الموضوع. يكش كلب فيهم ينطق تاني، محدش يفتح بقه، بيتاجروا بالوطن وكدابين وبياعين كلام بس. ده كان مكرهم. طب فين مكر الله؟ يطلع المواطن ده لا يتاجر ولا يتكلم، يدعي على السيسي ويحرق نفسه من سكات قدام نادي القوات المسلحة. ده كمان كان إخوان، ده كمان كان مزيف، ده كمان كان خاين للبلد،
ده كمان حرق نفسه عشان يغيظكم. تقولوا ايه؟ اللهم اغثنا، اللهم اغثنا، رحمتك ونصرك يا رب، اللهم زيل الغمة بقى. الله غالب، واشوفكم بعد الفاصل.